السلام عليكم ورحمة الله خوتي المواليع، فيديو جديد. المهم اخوتي عندي واحد خمسة دكورة، عندي دابا شي جوج نتوات تقريبا. بغيت نوريكم الانثى اللي غادي، بغيت تختاروا لي الذكية اللي غادي نتزاوجوا مع هاد الانثى. عندي هاد النتيوة هادي ما شاء الله، هي كما كتشوفوا ها هي، وعندي شي خمسة ذكورة. اختاروا لي اين ذكر زوين الله يرحم لكم الوالدين. عندي هذا ها هو كما كتشوفوا، وعندي هاد الذكير هذا، كاين هذاك راه هو احسن ذكر، اختاروا لي نتوما الله يجازيكم بخير. وعندي هاد الذكير هذا ها هو في البيض كما كتشوفوا، وعندي هذا. المهم احسن ذكر اختاروا لي نتوما من عندكم، الله يسهل على اي واحد. المهم اختاروا لي الذكير اللي غادي نتزاوج معاهم والله يسهل على اي واحد.